السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة حصص دعم. نبدأ على بركة الله الإجابة على هذا التمرين. إذا on représente une onde sinusoïde à la surface de l'eau à T1 est égal à 0,4 secondes. Devant l'onde incidente, on place un obstacle d'une ouverture de diamètre A est égal à 1 cm. Donc l'onde هي هادو هما لي زوند، الموجة الأولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة، وهنا كاين قدامهم واحد لوبستاكل اللي عنده واحد لوفيرتور، واحد الفتحة فيه عندها الديامتر ديالها هو A. اوكي، دونك السؤال الأول هو لو تيب دو سيت أوند. حنا بما أننا تنهضرو على لا سيرفاس دو لو يعني موجة على سطح الماء، هنا كنهضرو مباشرة يعني الموجة اللي كتكون في الماء اولا لاكورد، هادو كنهضرو كيتسماو دي زوند. لو تيب ديالهم هو ترانسفيرسال. ملي تيكون عندك لو روسور ولا اون اوند سونور كنهضرو على اون اوند لونجيتودينال. التعليل هو ان ملي تيكون عندك لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون مع لا ديريكسيون دو بروباغاسيون سون بيربونديكولير كنقولو ترانسفيرسال. الا كانوا سون باراليل كنقولو اون اوند لونجيتودينال. الماء ديما علاش شفتي الماء فاش كتبقى فيه شي حجره كتطلع الموجه الفوق، هي طلعت الفوق وبقات غاديه، يعني كاين عندك تعامد تما في هذيك الحاله. المهم هادشي راه شرحناه ديجا في فيديوهات اخرين. هنا مباشره الاجابه ايتين اوند ترانسفيرسال. اللي بغى التعليل راه هو ان لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون اي بيربونديكولير على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. السؤال الثاني اللي هو لا فيتيس V1 دو بروباغاسيون. V1 يعني في لانستون T1، يعني في هذا الشكل هذا، في هذه الحاله هذه شحال هي السرعه باش كتنتشر الموجه. دونك غادي نديرو V1 égal D sur T1. عندنا D هي 20 سنتيمتر محولة لمتر 10 بويسونس موان 2 متر sur T1 اللي هي 0,4 سكوند، تساوي لنا 5 0,5 متر بار سكوند. 0,5 متر بار سكوند. 0,5 متر بار سكوند. troisième question la longueur d'onde. la longueur d'onde هو المسافة اللي كاينة ما بين موجة وموجة، يعني ما بين هنا وهنا. حنا ما عندناش ما بين هنا وهنا، عندنا من هنا حتى لهنا. دونك شحال من بلاصة كاين؟ 1 2 3 4. إذا غادي نقسمو 20 على 4. 20 على 4. دونك la longueur d'onde lambda 1 تيغال d divisé par 4، لأن d شحال فيها من لامدا؟ فيها 1 2 3 4 ديال لامدا. d كتساوي 4 لامدا، وبالتالي لامدا هي d sur 4. d sur 20 سنتيمتر divisé par 4 كتساوي لنا 5 سنتيمتر. La question 4 est en fréquence F1 de la source. la fréquence غنلقاوها من la vitesse، لأن كاينة علاقة كتربط ما بين la vitesse و la fréquence اللي هي V est égal lambda fois la fréquence F1. يعني إلا بغينا la fréquence هو la vitesse V1 divisé par lambda 1 اللي كتساوي لنا la vitesse هي 0,5 متر par seconde divisé par la longueur d'onde lambda اللي هي 5 fois 10 à la puissance moins 2. هادشي تيعطينا لا فريكونس كتساوي لنا 10 هرتز. 10 هرتز. إذا لقينا لا فريكونس، لقينا لا لونغور دوند، لقينا لا فيتيس، ولقينا لو تيب دو لوند. دابا غادي ندوزو للشق الثاني من التمرين اللي هو قالك اون في فاريي لا فريكونس ل F2 تيغال 20 هرتز. يعني كانت عندك في الأول F تيغال 10، حنا غيرنا لا فريكونس ل 20 اوتوماتيكمون تغير لا لونغور دوند، ولا 6 سنتيمتر كان 5 ورجع 6. قالك كو بوتون كونكلور. في هاد الحالة هادي كنحسبو لا فيتيس ملي كيكون عندك لا فريكونس F2. دونك غادي نحسبو V2 اللي كتساوي لامدا 2 فوا F2 كتساوي لينا كنشوف واش لا فيتيس غادي تغير ولا لا. الا تغيرت لا فيتيس سا فو دير كو لو ميليو اي ديسبيرسيف اللي هو لا سيرفاس دو لو. الا ما تغيراتش يعني ان لو ميليو ني با ديسبيرسيف، يعني ان لا فيتيس نو ديبون با دو لا فريكونس. دونك lambda 2 c'est 6 fois 10 à la puissance moins 2 fois F2 اللي هي 20
هرتز. دونك هنايا متر تساوي، دونك هادشي غادي يعطينا 1.2 متر بار سكوند. 1.2 متر par seconde. Donc, on remarque que V1 est différente à V1. Donc, هنا كنقولوا بأن la vitesse il dépend de la fréquence. La vitesse il dépend de la fréquence. De la fréquence. بمعنى أن l'eau est un milieu dispersif. L'eau est un milieu dispersif. C'est un milieu dispersif. وسط مبدد. C'est un milieu dispersif. Ok? Question الأخيرة هي représenter l'onde après l'obstacle et nommer le phénomène qui se produit. يعني ملي غادي تدوز ديك الموجة من ديك لو فيرتور A شنو غادي يوقع لها؟ باش نعرفوا واش غادي يوقع لها il faut d'abord comparer A avec lambda. اوكي؟ دونك هنايا حنا عندنا A راه عطاوها لينا في التمرين، عندها القيمة ديالها صغيرة بزاف اللي هي 1 سنتيمتر، ولامدا في الحالة الأولى 5 وفي الثانية 6. دونك كتلاحظوا بأن A est inférieur à lambda. دونك ملي تيكون عندك هاد الشرط هذا automatiquement كنقولوا il se produit le phénomène de diffraction. Il se produit le phénomène de diffraction. الظاهرة راه مهمة عند الناس ديال الثانية بكالوريا، دونك خصهم ضروري يكونوا عارفينها. اش من وقت كتوقع ملي تيكون عندك يعني البلاصه ملي كدوز الموجه صغيره على لا لونغور ديال ديك الموجه. دونك هنايا راه جاوبنا على نومي لو فينومين، يعني ملي تحقق هاد الشرط لو فينومين هو الديفراكسيون. هنا لا ريبريزونطاسيون دو لوند ابري لوبستاكل هي هادي اللي كاينه هنا. دونك غادي تكون بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا هنا كانوا متوازيين، هنا غادي يكون هاد الشكل هذا هو الديفراكسيون، وهاد لي لوند راه كتحتفظ على نفس لا لونغور دوند. هنا لوبستاكل لوند افون لوبستاكل، وهادي لوند ديفراكتي ابري لوبستاكل. نتمنى تكونوا استوعبتوا. لما فهمتوش شي حاجه مرحبا نجاوبوا في التعليقات، ونلتقي في فيديو جديد بحول الله.